كل يوم في الأوقات ذاتها وبدقة أثارت فضول الفضوليين. يأتي رجل إلى المقبرة اسمه مبروك، وكانت الحقيبة الجلدية السوداء التي يعلقها على كتفيه تلازمه منذ سنين عديدة. كان يضع فيها ما يحتاجه من طعام وشراب، وقد يضع بداخلها أشياء أخرى. كان يدخل المقبرة ويمشي بين القبور الظاهرة، ويبدأ في الجلوس في المكان ذاته لا يغيره. وقيل أنه يجلس أمام قبر بعينه يتأمل القبور. عندما يقترب المساء يتحرك من مكانه ذاك ويعود من حيث أتى. وقد صنف مبروك منذ سنين عديدة بالأشخاص التي تحب الخلوة، بل ودعاه الكثير بكونه من المجانين لميله الدائم إلى العزلة، خاصة لأنه يصدر بعض الهمهمات بفمه بينما يسير في طريقه. مسكن العم مبروك. يسكن مبروك والذي يبلغ من العمر 50 عاما باسطبل مهجور في أطراف المدينة، وقد حيكت قصصا كثيرة حول ذلك الاسطبل والأسباب التي جعلت أصحابه يهجرونه. وقيل أن الاسطبل كان يعود فيما مضى إلى أحد كبار المزارعين في المنطقة، وأنه وجد ذات مرة فرس أبيض تائه فضمها إلى خيوله، وظل يحتفظ بها حتى يأتي من يطلبها. وفي يوم من الأيام عندما وضع أمام الفرس تبنا وبعض الشعير وإناء ماء، وقد ربط قدم الفرس بوتد في الاسطبل، وبعدما غادر المزارع إلى مزرعته وفي منتصف الليل سمع صهيل الخيل من الاسطبل، فظن أن لصوصا قد أتوا لسرقة الخيول، فنهض من فراشه وأسرع إلى الاسطبل، ولما وصل لم يجد أثرا لأي شخص حول الاسطبل، ولكن ظل صوت الخيول يعلو أكثر وباب الاسطبل مغلقا. تقدم المزارع وفتح الاسطبل فوجد الفرس الأبيض قد اختفى، وهناك رجلا بلباس أبيض مربوطا مكانه، فلم يصدق عينيه وارتجف جسمه وسقط على الأرض فاقدا الوعي. وتقول الحكاية من بعدها قرر الرجل أن يهجر الاسطبل، ومنذ ذلك الحين لم يدخله سوى مبروك. لم يكن مبروك متسولا، بل كان يقبل بالصدقات إذا أعطاه أحد الطعام أو الشراب، ولا ينطق كلمة، إنما يمسك بما أعطي ويمضي إلى حال سبيله. وما كان يثير الفضول والاستغراب هو أن مبروك كان لا يخلف مواعيده مع المقبرة، حتى وإن كان الطقس باردا أو ممطرا. وكان كل يوم يمضي بجوار المقبرة الوقت نفسه. وحاول البعض جعل مبروك يتكلم معهم لكن دون جدوى، وكان أهل البلدة يريدون معرفة من هو العم مبروك ومن أين أتى وما اسمه، حيث أن ذلك الاسم كان من تسمية أهل القرية له. جولة حول الاسطبل المهجور. ذات صباح أتى 3 رجال إلى الاسطبل المهجور، 2 منهم غريبان عن البلدة، والثالث معروف من سكان البلدة ومن سماسر العقارات. وبعد أن طاف ال3 حول الاسطبل المهجور، وقد هم أحد الغريبين بفتح الباب، ولكن نبهه الرجل السمسار بأن يسكن الاسطبل رجل مجنون، فخاف الرجل وتراجع بعد أن سمع ذلك الكلام. تراجع الرجال، وكان الغرض من زيارة الاسطبل هو شراء تلك الأرض. وعند الشروع في الذهاب رأوا باب الاسطبل يفتح، ثم ظهر مبروك بشعره الأبيض ولحيته الطويلة البيضاء. حاول الغريبان التحدث معه، لكن أخبرهما السمسار بأن العم مبروك لا يكلم أحدا، وأنه يقبل الصدقات في صمت. العم مبروك ينطق أخيرا. كان ما قد جذب انتباه الرجلين الغريبين أن العم مبروك يشبه والدهما، فاقتربوا منه ووجهوا له سؤالا: أليس أنت عبد الغفور؟ رفع العم مبروك رأسه، وكان نادرا ما يفعل ذلك، ولم يجب. فكرر الرجل سؤاله مرة أخرى، وفجأة رد العم مبروك وقال: من أنتما؟ فرد أحدهما: أنا عبد اللطيف، وهذا أخي عبد الجليل. وما جذب انتباهنا أنك تشبه والدنا كثيرا، مما نعتقد أنك تشبه أخانا الأكبر عبد الغفور.
فقد قال لنا والدنا يوما أنك اختفيت فجأة من بلدتنا ولم نعثر عليك رغم كل محاولتنا للبحث عنك. حقيقة العم مبروك تراجع مبروك إلى داخل الإسطبل وأغلق الباب، وظل الرجلان ينظر أحدهما للآخر بينما كان السمسار الذي يرافقهما يتابع ما يجري في دهشة كبيرة. وسمع الرجال صوت العم مبروك يبكي بحرقة، فاقتربوا نحو باب الإسطبل ودفعوه حتى فتح لهم، وجلسوا بجوار العم مبروك وانتظروا حتى هدأ تماما. وكانت كلمات العم مبروك لهم: نعم، أنا عبد الغفور، ولقد غادرت البلدة منذ أن رفض والدي أن أتزوج من تلك التي أحببتها، ولم أستطع أن أعيش في نفس البلدة التي تعيش فيها محبوبتي، وفضلت الفرار وعلمت أنها ماتت، وتتبعت أخبارها حتى عرفت مكان دفنها، وصرت أرافق قبرها كل يوم. النهاية. سبحان الله وبحمده، وتبارك اسمه، وتعالى جده، ولا إله غيره. في الختام أحلى الكلام بذكر النبي عليه أفضل الصلاة وأتم السلام.